الماتش يتعاود، يعني تحوسوا تقولوا لنا نعاودوا الماتش تاع البريكس ولا شنو؟ خلاص، بريكس الجزائر ما كاش، ما تبداوش تحشوا لنا، خلاص. بوتين ولا غيره. دركا شوف، قال لك اللي راح ولا وش من بنا خلى، اللي فاتوا الطعام يقول شبعت. احنا ثاني فاتنا البريكس شبعنا. دركا البريكس ننضموا له في 2024 القمه القادمة او في 2025، تي خلاص سماطت سماطت. ننضموا له بعد اثيوبيا. فاتنا اثيوبيا، فاتنا مصر، وفاتنا الامارات، وفاتنا السعوديه، واحنا رايحين ننضموا. ما خلاص، يعني شغل ننضموا ولا ما ننضموش. دركا بردنا هذيك السخانه اللي كانت عندنا وحابين البريكس بريكس بريكس بريكس. هذا الكلام ماهوش يقول فيه بن زديره، لا، ماهوش يقول فيه بن زديره، ويقول فيه الرئيس تبون. قال لهم لا تحدثوني عن البريكس، خلاص انتهى. الان نتحدث عن القضية الفلسطينيه، القضية الصحراوية، وقضية الساحل.